ترى. هاتوا تجيب المشاكل. هاتهم هاتهم مين؟ هاتهم كاع كيما راهم. اروح وين هات هات. هات هذوك لا لا لا. كل واحد يجي يعاوننا. انا دوك انا زايد. وين الشاف؟ كاين على بالك. هنا كيما جماعة الكوكا وجماعة البيبسي. انا ما قلت لكمش دوكا بارك الله فيكم تتفاصلوا، بعثوا لي واحد كوكا وواحد بيبسي، بس انا ما قلت لكمش بعثوا لي زوج فرقاوات، انا قلت لكم بعثوا لي فرقاوات فاش نحطوا السلعة اخويا، وخدموا لنا جيبوا لنا les parasols برا والطوابل و les plaques تاع publicité اللي يشعلوا، وماذا بيا ديروهم كوكا شاب برما بيبسي شاب برما. بصح الشباب بعثوك جوج فرقاوات. يا ما يكفيوش هادو، وين نحط انا السلعة هادي؟ هاو السلعة انا دوكا هادي لازم نحطها عند الجيران ولا؟ بصح كي درت عليهم فيديو ملحقوهم وبعثوك زوج واحد كوكا وواحد بيبسي. انا قلت لك كثر خيرهم، بعثوا لي كثر خيرهم، بصح زوج فرقاوات واش رايحين يقدوا في الصيف؟ واش طلب مدير شركة تاع كوكا كولا تاع امريكا؟ انا نطلب منه هذه كلمة موجهة من عند الشاف البرمة من المحل، يا خويا انا قلت لك ابعث لي فرقاوات، اذا حبيتني نهبط عليك السلعة ابعث لي الفرقاوات، sinon راني نقلب هنايا بونا فرحه. وهذاك.